لبيك يا اخي الصين. ونضالا بعد نضال وجهادا بعد جهاد من 1867 وهيو احنا واحنا وياهم والزمن طويل. لبيك يا اخي الصين. وليذكروا ما عروا كثيرا عزا ربهم ان يحفظهم عن فجر الدين شهداء بالملايين عزا رحيم شهداء بالملايين عزا رحيم شهداء بالملايين. اليوم عيدك يا فلسطين، اليوم ذكرى انطلاقتنا، ذكراها 47 أعلنها ياسر قدوتنا، أعلنها 65 47 سنة. وشعبك يا ياسر على عهدك ماشي وحالف 100 يمين لنرجع حقنا اللي ضاع، حقنا اللي ضاع من سنين. ما نسينا وعدك يا ياسر، وعدك والله مش ناسيين. شعبك صامد يا ابو عمار على دربك والله ماشيين، شعبك على دربك للموت، شعبك على دربك للموت، شعبك شعب الجبارين. ما بنبيع تراب وطننا لو دفعوا ألوف وملايين، لو كل الدنيا تحاربنا، لو كل الدنيا تحاربنا، صمدين بنبقى صمدين. ما بنكل ولا بنمل لتراب الأقصى ثيرين، ما بنسلم للمحتل بنموت وإحنا واقفين. راح نحقق حلمك والله، راح نحقق حلمك والله، ونحرر أقصانا السجين. يا شعبي ما يهمك قاوم، يا شعبي ما يهمك قاوم، الله معانا ومش خايفين. ظلك صامد، ظلك صامد فوق ترابك، ظلك صامد واوعى تلين. لم ولادك، لم ولادك، وحد صفك، وحدة شعب ووحدة دين. لا فتحاوي ولا حمساوي، كل نخوة فلسطينيين. بوحدتنا تقوى عزيمتنا أقوى وإحنا متوحدين. عادي نموت، عادي نموت بكرامتنا، بس ما نعيش ومذلولين. ايد واحدة، ايد واحدة نرجع دولتنا من غزة حتى جنين. وما رح ننسى حق عودتنا، عودة كل اللاجئين. لو طالت سنين غربتنا رجعين لأرضك رجعين، رح ترجع إلنا أراضينا، رح ترجع كل فلسطين. ونصلي بالأقصى والمهد، ونصلي بالأقصى والمهد، إسلام ومسيحيين. ونرجع حقنا اللي ضاع، حقنا اللي ضاع من سنين. كلمة وقالها أبو عمار عالقدس رايحين، شهداء بالملايين، شهداء بالملايين، شهداء بالملايين. كلمة وقالها أبو عمار عالقدس رايحين، شهداء بالملايين.